السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده، ونشير الفيديو يوصل لأكبر عدد من اخواتنا ويستفيدوا معانا بأسعار اللحم كل يوم في الأسواق. أسعار الفراخ البيضاء ليوم الجمعة 23/8، السعر المعلن 66، أما سعر التنفيذ 67 جنيه، وبالنسبة لسعر المستهلك 77 جنيه. وياريت ما تشتريش بأكتر من كده كمستهلك. أترككم في رعاية الله وأمنه.